مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. في 1 نوفمبر 1954 شهدت الجزائر سلسلة من الهجمات والتخريبات. النتيجة كانت 8 قتلى فرنسيين، وكان وراء هذه الهجمات الحركة القومية لجبهة التحرير الوطني، وكان هدفها استقلال الجزائر بغض النظر عن الثمن الذي ستدفعه المقاومة. لكن في الجانب الآخر كان المعمرين الفرنسيين يقولون إن الجزائر هي أرض فرنسية لن ترضى بما يقدمه المحرضون لها. هذا أمر عادي يحدث بين الفينة والأخرى، وسوف يعود الهدوء قريبا. وردا على هذا الهجوم قام الجيش الفرنسي بالانتشار في الأقسام الثلاثة الكبرى التي يعيش فيها المعمرين الفرنسيين، وبالتحديد كان يعيش حوالي 1,000,000 مواطن فرنسي من أصل أوروبي يعني مسيحي، و9 ملايين فرنسي مسلمين من الجزائر. السكان الأصليون كما يقولون في ذلك الوقت هم القبائل والشاوية والمزابية والطوارق والبربر والعرب، والأغلبية الساحقة من السكان كانت تتكلم باللغة العربية. وتعتبر أحداث نوفمبر 1954 مجرد شرارة لثورة التحرير الجزائرية. ولفهم سبب الحرب وكسر الغموض يجب الغوص في قلب النظام الاستعماري وكيف سبب الغضب ونقمة الجزائريين. من هنا تبدأ الرحلة إلى الجانب المظلم من الجزائر الفرنسية، وهنا يجب علينا أن نعرف وضع الجزائر قبل الاحتلال وأثناء الاحتلال، وما هي الدوافع التي جعلت الجزائريين يثورون على مستعمرهم ويسقط الملايين فداء للجزائر في أكبر مذبحة لدولة عربية في التاريخ المعاصر. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. وننطلق بفترة ما قبل الاحتلال للدولة الجزائرية، أي سنة 1830 يعني قبل هذا التاريخ، حيث حدثت الثورة الفرنسية وتم شنق ملك الفرنسي. هذا الخبر لا يهم الجزائريين، ولكن بعد 40 سنة سوف تعرفون أهميته حينما تأتي جيوش فرنسا وتحتل الجزائر. وخوفا من انتقال الثورة من الدولة الفرنسية لبقية دول أوروبا، قامت الدول الأوروبية المجاورة لفرنسا بإعلان الحرب على فرنسا، واستمرت الحرب 25 سنة. وكانت الجزائر تزود فرنسا بالقمح، لأن فرنسا أثناء فترة الحرب لم تكن تنتج ما يكفيها. وحين انتهاء الحرب طالبت الجزائر بمستحقاتها المالية المقدرة ب24 مليون فرنك، ولكن فرنسا التي خرجت منتصرة في الحرب التي شهدتها أوروبا شككت في المبالغ المطلوبة منها، ما جعل الجزائر تخفض في المبلغ المطلوب ل7 مليون فرنك. دفعت فرنسا منهم 4.5 مليون فرنك للشركة اليهودية التي تدير ملف تصدير القمح، وهرب مالكها إلى إيطاليا مع ذلك المبلغ المهول الذي كانت الجزائر في أمس الحاجة إليه. وهذا يذكرنا بشخصية خزندار الذي سرق الخزانة التونسية وهرب إلى فرنسا، ما جعل تونس تقترض الأموال من فرنسا إلى حدود يومنا الحالي بعد أن كانت تحقق فوائض مالية. وكانت الجزائر وقتها أكثر من 90% من شعبها متعلم ويعرف القراءة والكتابة باللغة العربية ويحفظون القرآن. وما يثير الدهشة أكثر أن عددا كبيرا من الشباب الجزائري كان يتقن اللغات الأجنبية خاصة اللغة الفرنسية. لذلك حينما قدم الفرنسيون لم يجدوا صعوبة في التواصل مع السكان، وهذا حسب الأرشيف الاستعماري لفرنسا نفسها. بالإضافة إلى أن الجزائر كانت إيالة عثمانية، يعني ولاية أو محافظة كما تسمى في المشرق، ولم تكن دولة مستقلة بالمفهوم الحديث للدول، بل كانت تتبع الإمبراطورية العثمانية التي تمتد على 3 قارات، وكانت طوال 4 قرون أقوى دولة في العالم حينها. وكانت البحرية الجزائرية لها اليد العليا في غرب البحر الأبيض المتوسط لقرون، وكانت أوروبا تدفع لها الجزية صاغرة لقرون كذلك، وهذا فعلا من غرائب التاريخ.
وكان الأوروبيون متخوفون من احتلال أي منطقة تتبع الإمبراطورية العثمانية، ولكن قيام محمد علي باشا زعيم مصر والسودان وجزء من الشام بالانفصال عن الدولة العثمانية، وتتالي الهجمات الروسية من الشمال ومن الغرب كانت الهجمات الفارسية شديدة على الإمبراطورية العثمانية، ومن الغرب الهجمات الأوروبية خاصة بقيادة فرنسا. واستغلت حادثة الداي الجزائري الذي ضرب القنصل الفرنسي بالمروحة على وجهه، وهذا كان سببا رئيسيا في قيام البحرية الفرنسية بمحاصرة شواطئ الجزائر لمدة 3 سنوات، تقيم عليها حصارا لمنعها من التجارة وقطع الإمدادات لها. وفي جانفي 1930 أو يناير نجد شيئا ما يزعج الملك الفرنسي وحكومته في باريس، فهم لا يحظون بالشعبية الكبيرة، ولكسب الهيبة قاموا بشن عملية ضد هدف سهل على ما يبدو حسب اعتقادهم، وهي مدينة الجزائر التي تسيطر عليها الدولة العثمانية والتي بقيت تحت الحصار لمدة 3 سنوات. وانتصر الجيش الفرنسي بعد دخوله ب5 أشهر من إنزال سيدي فرج في الجزائر، وهذا ينقلنا لمرحلة جديدة وهي مرحلة الحرب الفرنسية في الجزائر. فبعد إنزال سيدي فرج وقصف مأذنة جامع سيدي فرج عرف الجزائريون أنها حرب صليبية، وامتد نضال الجزائريين لمدة 10 سنوات إلى حين تعيين الجنرال توماس بوجودو حاكما للجزائر سنة 1840 ميلاديا، حيث اعتمد إبادة عشرات القبائل وترهيب 3 ملايين من السكان الأصليين للبلاد عبر تدمير المحاصيل والاستيلاء على صوامع الحبوب والنهب الممنهج لكل شيء تقريبا، بالإضافة إلى القتل الجماعي، حيث يقول في مذكراته حرفيا: لقد أحرقنا كل شيء دمرناه في هذه الحرب. عدد لا يحصى من النساء والأطفال لاجئون في ثلوج الأطلس، مات هناك جزء مهم منهم من البرد والبؤس. ومنذ الحملات الأولى عارض السكان الأصليون الذين هم الجزائريين الغزاة الفرنسيين، وكانت تلك المعارضة في بعض الأحيان تصل إلى أعمال عنف شديد، حيث برز في غرب الجزائر قائد مسلم وهو الأمير عبد القادر الذي نظم الانتفاضة ضد فرنسا، وكان يوجد في مراسلاته مع القادة المسلمين الآخرين عبارات مهمة، وهي مثلا عبارة الوطن الجزائري، وهذا كان أخطر ما قام بكتابته هذا القائد المسلم. وبعد سنوات من النضال استسلم الأمير عبد القادر، لكن فكرة الأمة الجزائرية زرعت في ذهن الجزائريين قاطبة. وفي نهاية القرن التاسع عشر ربح الجيش الفرنسي معاركه مع الجزائريين، وتم تدمير البلاد حرفيا عبر المعارك والثورات التي حدثت والمجاعات والأمراض. فتصور عزيزي المتابع أنه من بين 3 ملايين مواطن المدرجة في سنة 1830 وصل عدد الضحايا في سنة 1871 حوالي 800 ألف جزائري شهيد، يعني أبيد أكثر من ربع الجزائريين، يعني على 4 أشخاص في الجزائر حينما كانوا يعيشون في ذلك الوقت تم قتل واحد منهم على أقل تقدير، وذلك في ظرف 40 سنة الأولى من محاولة الاحتلال الفرنسي احتلال الجزائر، وهذا نظرا لشساعة الأراضي الجزائرية والمقاومة الشعبية الكبيرة. وهذه الفترة تعتبر الأطول في تاريخ الشعوب لتصدي للغزاة. وبعد هذه الإبادة انتهى زمن الجيش والمعارك، وانتقلنا إلى زمن الاستسلام وزمن الخضوع الجزائري للسلطة الفرنسية. ونمر الآن لسنة 1902، فنجد هؤلاء السكان الأصليون هم فرنسيون بحكم احتلال، لكنهم ليسوا مواطنين فرنسيين، يعني هم مواطنون درجة ثانية. وإذا كانوا يريدوا أن يكونوا مواطني درجة أولى يجب عليهم أولا التخلي عن القوانين المتعلقة بالأحوال الشخصية للمسلمين ومجموعة القواعد المستمدة من الشريعة القرآنية والتي تطبق على الشؤون الخاصة مثل الزواج، مثل المواليد، الميراث وما إلى ذلك. بالنسبة لغالبية السكان الأصليين التخلي عن هذا الوضع هو بمثابة الخيانة للدين،
وللعادات والقيم التي تربوا عليها، ويتم اعتبارهم في أغلب الأحيان كفرة، وفي أقل تقديرات يعتبرونهم مؤمنين عاصين لرب العالمين. وعلى أي حال فرص الحصول على الجنسية الفرنسية ضئيلة للغاية، فبين عامي 1865 و 1930 بالكاد حصل 4000 مواطن جزائري على الجنسية الفرنسية. بالإضافة إلى هذا نجد العديد من الممارسات الدونية تجاه الجزائريين داخل أرضهم، والتي يعتبرونها الفرنسيين أرضا فرنسية. فمثلا قانون التصويت في الجمعية الإقليمية المحلية نجد أن السكان الأصليين ينتخبون ثلث ممثليهم فقط، رغم أن عددهم يصل إلى 90% من مجموع السكان في الجزائر، بينما 10% من السكان الأوروبيين الذين لديهم حق الاقتراع يمكنهم التصويت لانتخاب 66% من الممثلين، يعني الثلثين، وهذا يكرس الأغلبية المعززة لهم، وبالتالي أصوات الجزائريين هي أصوات شكلية، يعني ليس لها قيمة مؤثرة في الانتخابات، لأن 10% من السكان الأوروبيين يمكنهم فصل الانتخابات فيما بينهم. هذا ليس كل شيء، فالسكان المسلمون يدفعون ضريبتين، الأولى تتعلق بالزكاة بالإضافة للضرائب المعتمدة على المسلمين منذ زمن الإمبراطورية العثمانية، وكذلك نجد الضرائب الأوروبية التي يقدمها الجزائريين للسلطة الاستعمارية، والتي تستثمر تلك الأموال في المنطقة إلى حدود سنة 1945. وكان يوجد استحقار واستخفاف بالجزائريين ظاهر للعلان، ومن أبرز مظاهر هذا الاحتقار نذكر التغيير الإلزامي للألقاب أو الكنية، وتم تسمية الجزائريين بألقاب عديدة مثل الجربوع أو الكلب أو الحمار وغيرها من الألقاب المهينة لفصل الجزائريين عن قبائلهم وعن عروشهم الكبيرة خاصة في الجنوب. وكان الجزائريون يخضعون أيضا لنظام خاص يتمثل في منع الاجتماعات بدون إذن، إذ يكفي أن تتحدث عن فرنسا بطريقة سلبية في أي تجمع لتؤخذ مثل المتشرد ويتم تسفيرك ليلا بدون إذن، ويتم الاعتداء عليك حتى الموت، وإذا نجوت ستعيش معاقا لبقية حياتك في أغلب الأحيان، ويمكن للإدارة الاستعمارية معاقبتك دون محاكمة بما يصل إلى السجن. وأخذت فرنسا من الجزائريين ضرائب بين عامي 1898 و 1990 ما يقارب 600 ألف فرنك، ما كبد خسائر للجزائريين وتفقير جزء مهم منهم. وبعيدا عن الجزائر العاصمة في الريف كان ينمو الغضب، خصوصا وأن الموضوع شديد الحساسية، فهو متعلق بملكية الأراضي. ودون الخوض في التفاصيل، قبل وصول الفرنسيين إلى الجزائر كانت الأراضي تخضع لنظام العرف والعادة ونظام الحيازة سواء للمجموعات أو الأفراد، لكن المستعمرين صادروا كل الأراضي وقاموا بتقسيم العمل الزراعي وتغيير كل شيء بحلول 1863. فمن الناحية القانونية يمكن للمستوطنين مصادرة أو شراء رخصة لأفضل الأراضي الزراعية الجزائرية الموجودة بتسهيلات كبيرة، ولقد استفاد عدد قليل من العائلات المسلمة الثرية بهذا القانون، إلا أن الأغلبية الساحقة من الجزائريين أنهكتهم الحرب وكسر عظامهم أو كسر ظهرهم الضرائب المفروضة عليهم التي ذكرناها قبل قليل، ما جعلهم الطرف الخاسر من هذا القانون، وهذا ما جعل كذلك الجزء الأكبر من عمليات نقل الملكية للأراضي الزراعية تذهب إلى المستوطنين. فمن أصل 7 ملايين هكتار من الأراضي الصالحة للزراعة، أخذ الاستعمار يستولي على ما يقارب 3 ملايين هكتار، يعني نصف الأراضي الزراعية الجزائرية تقريبا ذهبت إلى 10% من السكان الجزائريين الذين هم معمرين. وتغذي كل هذه المصادرات الضغائن، وخاصة لدى الرجال الريفيين الجزائريين الذين يعتبرون الأرض بمثابة العرض، وهذا يفسر تواجد 6 زعماء للثورة
الجزائرية من أصل 9 شخصيات قيادية، وأنا متأسف على اللغة الفرنسية لأني اعتمدت على الأرشيف الفرنسي. بالإضافة إلى هذا تم اعتماد اللغة الفرنسية محل اللغة العربية، وتم إقصاء العربية من كل مناهج التعليم، وكان المستوطنون يترددون في تمويل تعليم المواطنين الجزائريين لأنهم يخشون أن تعليم السكان الأصليين سيشجعهم على الثورة، وبالتالي انتشرت الأمية والجهل. وكانت النتيجة عام 1930 حين كانت فرنسا تحتفل في الجزائر بالذكرى المئوية لتأسيسها، 11% فقط من الأولاد الذين تتراوح أعمارهم بين 6 سنوات و13 سنة في المدارس، و1% فقط من الفتيات يذهبن إلى المدرسة. بعد أن كان من الصعب مشاهدة شخص واحد غير متعلم في الشوارع الجزائرية قبل الاستعمار، أصبح الآن من الصعب رؤية شخص واحد متعلم في الجزائر بعد الاستعمار. وعندما اندلعت الثورة الجزائرية فقط كان هنالك 15% من الأطفال الجزائريين يذهبون إلى المدارس العامة خاصة في المدن الكبرى، وكان رائجا لدى الشباب الجزائري العيش على المهن البسيطة والحرف، بالإضافة إلى تفشي البطالة أكثر فأكثر بسبب أن البضائع الفرنسية المصنوعة من الآلات أغرقت الأسواق الفرنسية وبأسعار رخيصة مقارنة مع نظيراتها الجزائرية التي تستهلك العديد من المواد. أما القطاع الفلاحي فتم تدميره بشكل شبه كلي للجزائريين عبر التحكم في أسعار الأجور التي كان يتقاضاها العمال الجزائريين من الفرنسيين المعمرين، والتي بالكاد كانت تسد رمقهم. وكانت الفرصة سانحة للجزائريين كذلك للسفر إلى العاصمة، خصوصا أنه يوجد عديد العمال الفرنسيين غادروا الجزائر في مطلع القرن العشرين للقتال في حرب فرنسا مع ألمانيا. بالإضافة إلى هذا تعتبر الأجور هنالك في العاصمة الجزائرية أعلى من تلك الموجودة في بقية المدن الجزائرية الأخرى. بالإضافة إلى هذا قامت السلطات الفرنسية بتجنيد 120 ألف جزائري في حربها ضد النازية لتستعملهم كحشو بنادق، ومات أكثر من نصفهم لأن أغلبهم وضع في الصفوف الأولى. وحينما انتصرت فرنسا في الحرب ظن الجزائريون أن مطالبهم في المساواة أو الاستقلال الداخلي قريبة التحقيق، خصوصا وأنهم ساهموا بقسط وافر في نصر فرنسا، ولكن كانت النتيجة عكسية، ورجعت آلة القتل والنهب الاقتصادي للجزائر تتوسع أكثر وأكثر، خصوصا من أجل إعادة بناء فرنسا التي خرجت مدمرة بالكامل جراء القصف الألماني لكل مدنها. وأبرز مثال على هذا نذكر لكم مجزرة سطيف وقلمة والخراتة، عندما قام الجيش الفرنسي في 1945 وأثناء الاحتفالات بنهاية الحرب وهزيمة النازية بقمع وقتل المتظاهرين الذين رفعوا الأعلام الجزائرية بطريقة سلمية، وتشير التقديرات إلى أنه قتل 45 ألف جزائري. وهذا الحدث يعتبر الفصل الأول من ثورة التحرير الجزائرية التي ستندلع فيما بعد 10 سنوات، وتحديدا في ليلة نوفمبر 1954، والتي استمرت إلى حدود 1963 وانتهت باستقلال الجزائر رسميا عن فرنسا. وقتل أثناء حرب التحرير لوحدها حوالي 1.5 مليون شهيد، وكتب بذلك النهاية للتواجد الفرنسي الذي استمر ل 132 سنة. وليس هذا فحسب، بل تم اعتماد مئات الجزائريين كفئران تجارب للقنابل النووية حتى بعد إعلان الاستقلال. وحسب الخبراء قدر عدد التجارب النووية الفرنسية ب 210 تجربة أجرتها فرنسا ما بين سنة 1960 و 1966، وهذا الأمر تنفرد به الجزائر، والتي تعتبر الأرض العربية الوحيدة التي تعرضت لمثل هذا النوع من الأسلحة. وهذا أدى لقتل المئات وعاش الآلاف مشوهين جراء هذه التفجيرات، بل إن فرنسا لم تسلم للجزائر المواقع
التي وقع فيها الانفجارات النووية أو التجارب إلى حدود هذا اليوم، ما جعل هذه القنابل يمكن أن تنفجر في أي لحظة في الصحراء الجزائرية، كما يمكن أن يكون هنالك قنابل أو مناطق فيها إشعاعات يمكن أن تمثل خطرا على الجزائريين إلى حدود هذا اليوم. وما يجب أن يبقى راسخا في ذاكرة الجزائريين أنه تم إبادة 5,630,000 شهيد خلال 132 سنة من الاحتلال الفرنسي للجزائر. هذا الرقم أكثر من نصف سكان الجزائر حينها. إذا نزلنا هذه الأرقام على عدد الجزائريين الآن الذي يتجاوز 45 مليون نسمة، فيمكن القول أنه لو لم تقم هذه الحرب لكان عدد الجزائريين الآن في حدود 100 مليون جزائري. فكم من عالم خسرنا، وكم من قائد، وكم من عقل كان يمكن أن ينفع البلاد والعباد. كل هذا حدث بسبب الاحتلال. ويجب أن ندرك أنه يوجد عروش بالكامل أبيدت ومسحت من السجلات نهائيا، مثل عرش بن شعران في شرق الجزائر. وكان الفرنسيون يقومون بأنواع تعذيب لم يسبق مثلها في التاريخ. فمثلا كان الجنود الفرنسيون حينما يمرون في أحد شوارع الجزائر ويشاهدون مثلا امرأة جزائرية حامل، يقومون بالمخاطرة أو المراهنة بينهم على جنس المولود. وحتى يتأكدوا من هذا الرهان يذهب أحد الضباط ويشق بطن المرأة الجزائرية ليعرف جنس المولود، وذلك على بضع فرنكات فرنسية التي كانت في ذلك الحين هي قيمة الرهان. وهذا بطبيعة الحال يؤدي إلى وفاة الأم والطفل. ليس هذا فحسب، فكان يتم وضع عشرات الجزائريين خصوصا إذا كانوا من عائلة واحدة في بيت مغلقة، ويوثقونهم بحبال ويضعون أكياسا على وجوههم ثم يطلقون عليهم الغاز حتى يموتون، بالإضافة إلى أنواع أخرى لا أريد أن أدخل فيها لأن تاريخ الاستعمار موثق لدى الجزائريين أكثر من أن يتم توثيقه في هذه الحلقة. ما يهم أكثر في هذه الحلقة، يجب أن تتجنب الجزائر إنزال سيدي فرج ثاني. يجب أن تتجنب الجزائر إنزال سيدي فرج ثاني. رحم الله شهداء الجزائر. تحيا تونس، تحيا الجزائر، تحيا الأمة العربية. وأراكم يوم الخميس القادم على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الجزائر.